واش خاصك تكون عارف فين غادي باش تبدا؟ مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات سكون. دماغك كيبغي الأمان، كيبغي يعرف كل شيء قبل ما يتحرك. بزاف ديال الناس كيتسناو الوضوح وكيتسناو الخطة وكيتسناو الوقت المناسب باش يبداو، ولكن الحياة ما خدامش بهاد الطريقة. ما يمكنش تشوف الطريق كامل، ولكن تقدر تشوف الخطوة الجاية، وهذا الشيء كافي باش تبدا. المشكل ماشي انك ما عارفش، المشكل هو انك باغي تعرف كل شيء قبل ما دير اي خطوة. وهنا ندخلوا في علم الغيبيات والغيب الله سبحانه وتعالى. هنا من هنا كيتقتل الحلم. والناس اللي داروا شي حاجة كبيرة في حياتهم ما كانوش عارفين كل شيء من الاول، بداو غلطوا، تعلموا، وبدا الطريق كيبان شوية بشوية. الحياة ماشي كتاب محلول من الاول، الحياة كتاب كيتكتب وانت كتعيشو. تخيل معايا الا بقيتي كتسنى حتى يبان لك الطريق كامل، عمرك ما غتبدا. ولكن الا بديتي دابا، حتى الا ما كانش واضح لك مزيان، غادي تبدا الامور تبدا تبان بشوية بشوية، بخطوة بخطوة. خلي في بالك باللي الحركة كتولد الوضوح. يعني دير خطوة صغيرة، تعلم حاجة وحده، جرب. الا ما كنتيش متاكد ماشي مشكل، راه التقدم ماشي خاصو يكون كامل، خاصو يكون مستمر. واحد النهار غادي تشوف اللور وغادي تضحك على راسك، غادي تقول شوف سبحان الله، انا في الاول كنت خايف والامور طلعت بواحد البساطة الحمد لله، وبواحد اليسر من الله سبحانه وتعالى. داك الضباب كامل اللي كنتي خايف منه هو اللي خلاك توصل لهنا. شنو هي اصغر خطوة تقدر ديرها دابا؟ ماشي من بعد، لا دابا. سول راسك هاد السؤال وخليه يعطيك شنو ممكن نديرو دابا، وبين ليه باللي ما خصناش نكونوا عارفين كل شيء، حيت ما هاد الشيء ما نقدروش عليه حنايا كبشر. عرفوا وقول ليه باللي راه ماشي مشكل الا طحنا، ماشي مشكل الا غلطنا، المشكل هو اننا لا بقينا في بلاصتنا. وإلا كنتي من الناس ديال التفكير الزائد وكتبقى تفكر وتعاود وتفكر وتعاود، راه الحركة هي اللي كتخلق الوضوح ماشي التفكير الزائد. يعني الا بقيتي كتقول غنضرب لها الحساب 100 تخميمة وتخميمة ولا ضربة بالمقص، راه الا بقيتي تخمم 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 راه ما غادي تضربش كاع بالمقص. اللهم تضرب في الاول واخا تغلط ماشي مشكل، المهم هو انك تعرف، حيت هاد الغلطة اللي غلطتي دابا راه غادي توريك شي حوايج وحده اخرين من هنا لقدام. الحركة اهم من التخطيط الزائد، والطريق كيبان وانت ماشي فيه، ماشي وانت واقف وكتسنى يبان لك. لا، عندنا حدود ديال البصر، ما يمكنش لنا نشوفو من هنا الغد ليه شنو غيطرا، ما يمكنش لنا نشوفو من هنا واحد 200 كيلومتر ولا 300 كيلومتر. لا، حنا حدنا حد الشوف ديالنا اللي باين ليا دابا وكنحس براسي راني قاد نحط فيه رجلي، نحط فيه رجلي، حيت موراها غادي تبان لي الخطوة اللي جاية. الا كنتي حاس براسك دابا راك ضايع مزيان، راه هادي اقرب خطوة انك تبدا، هذه هي منين خاصك تبدا. هذا كان فيديو خفيف ظريف باش يقول لك راه الوضوح كيتخلق من الحركة ماشي من التفكير الزائد والضبابية اللي كتحس بها وداكشي كامل اللي كتشوفو وخالعك، راه والو في الاخر كيبقى الضباب. شنو هو؟ غير واحد بحال واحد الغيمه خفيفة الا قصتها بيدك غادي تطير. نتلاقاو في الحلقة الجاية. سكون ما بين الصمت والتنهد.